سلام الكاداشلار، كنتمنى انكم تكونوا كاملين لاباس وباحسن حال. اليوم ان شاء الله on va se retrouver dans une nouvelle vidéo. هاد لا فيديو هادي غتكون شويه سبيسيال لحقاش غتكون ماشي اون فيديو دو كور ولكن غتكون فيديو ديكسيرسيس. كما اتفقنا اننا غادي نبقى ندير لكم لي زيكسيرسيس مورا كل شابيتر، لي زيكسيرسيس سامبل، وغنخليو حتى لا فان ديال الموديول باش نديرو واحد لو تيست جلوبال او لا واحد ليكزامان فينال. دونك بالنسبه لهذا النهار قلت من الاحسن انني نخدم معكم لي زيكزارسيس دو تي دي هما اللي كيتحطوا في الكونترول كونتينيو. زعما الا كان انا غنوريكم لو تي دي ديالنا اللي خدمنا به حنايا، ما عرفتش واش غيكون هو نفس التي دي اللي كتخدموا به كاملين نتوما زعما في لي زوتر فاكولتي بيان سور اف اس تي. مي بون هذا هو ديالنا، فيه بالنسبه لي زالكان دو زيكزارسيس. وفي هاد الفيديو ان شاء الله غنحاول الا قدني الوقت نديرهم بجوج، ما قدنيش الوقت غنقسموا على جوج ديال لي فيديو، ليكزارسيس 1 بوحديتو ليكزارسيس 2 بوحديتو، كوم سا ما يجيوش لي فيديو طوال ويجيوكم ساهلين حتى في الخدمه. دونك دابا بالنسبه زعما كيفاش غندير نخدمهم معكم، غنحاول نحط راسي انا في بلاصتكم، انا تحت ليا هذاك التمرين وغنحاول اني نتريتيه او ميم طون غنشرح لكم ونبين لكم لي زاستوس و لي بوين فور اللي خاصكم تاخذوهم من هاد ليكزارسيس، كوم سا ما تلفوش يجيكم كلشي واضح. اوتر شوز بغيت نبروبوزي عليكم واحد الحاجه، جو بروبوز تاخذوا واحد النوت بوك بحال هكا، ماشي ضروري يكون بحال هذا اللي عندي، اي نوت بوك سينو ممكن انكم تاخذوا غير ورقه عادي. انا غير اللي توفر عنده النوت بوك مزيانه، اللي ما توفرش عنده حنا اصلا دابا في الكونفينمون ما يمكنناش نخرجوا، انا هذا ديجا كان عندي. دونك لي نوت اللي غنقول لكم بانهم ريماركي ولا ريتونير، من الاحسن انكم تاخذوا النوت بوك ديالكم حداكم وفيما قلت شي حاجه تنوتيوها. انا بون اول حاجه غادي نبداو بها اننا نقراو لي نونسي ديال ليكزارسيس مزيان وناخذوا منه لي مو كلي باش يجينا ساهل في لا سوليوشن. هنا عندنا 3 ايزومير دو بنتان C5H12. دونك هاد C5H12 راه هو لو سبسترا ولا لو كومبوزي اللي غنخدموا به. sont soumis indépendamment à une réaction de chloration. La réaction de chloration الا كنتم متبعين معايا مزيان راني هضرت لكم على هاد لا رياكسيون دو كلوراسيون فاش هضرت على لا سبستيتيوشن راديكالير دي زالكان، وقلت لكم باللي la substitution radicalaire des alcanes فاش كناخذوا الالكان وكنزيدوا عليه واحد لالوجين كيكون يا اما فاش كنزيدوا عليه داك اكس 2 اون جينيرال كتكون يا اما بي ار 2 يا اما سي ال 2 وكنسميوها يا اما بروماسيون يا اما كلوراسيون. دونك هنا راه غيكون عندنا هاد الالكان اللي غنطلقوا منه اللي كيتكتب على الصيغه ديال CnH2n plus 2 CnH2n plus 2 راه وقعت له واحد لا كلوراسيون ça veut dire addition de l'isomère A dans 3 monochloropentane. Donc l'isomère A شنو كيعطينا 3 ديال لي مونوكلوروبنتان ديفيرون. l'isomère B عطانا ان سول مونوكلوروبنتان والليزومير سي عطانا 4 مونوكلوروبنتان. اول حاجه كنلاحظوها هو ان هاد لو كومبوزي هذا فين ما كنديروا له كلوراسيون سوا فاش عطانا ليزومير A ولا B ولا C ديما كيعطيو لنا ان مونوكلورو، يعني خص تكون عندنا غير سي ال وحده ماشي 2 سي ال ولا 3 سي ال. مونوكلوروبنتان يعني تكون غير سي ال وحده في لو كومبوزي سوا في ليزومير A ولا في B ولا في C. هما شنو بغاو اولا لا كيسيون هو اننا نبريسيزيو شنو هو هاد ليزومير A اللي كيعطينا 3 ديال لي مونوكلوروبنتان. سا فودير غنعرفوا شنو هما هاد 3 ديال المونوكلوروبنتان كيفاش كيتكتبوا شنو هي لا ستركتور ديالهم. عاوتاني في ليزومير بي شنو هو المونوكلوروبنتان اللي كيعطي لحقاش كيعطي غير واحد، وفي الكومبوزي سي عاوتاني شنو هما لي 4 مونوكلوروبنتان اللي كيعطي. جيسبر انا يكون كيبان لكم هادشي في لا كاميرا، مي بون نحاول نشوف شي طريقه باش يبان لكم كلشي كوم صا سي بون. اول حاجه عندنا هنايا شنو هو C5H12. C5H12 يمكن له يتكتب لنا على 3 ديال لي ستركتور. 3 ديال لي ستركتور il a retenu en considération que c'est un isomère اللي وقعت له واحد لا configuration de chaîne. configuration علاش غنكتبوا على 3 ديال لي زيزومير دو شين لحقاش الا انطلقنا غير من لو كومبوزي C5H12 اللي كيتكتب لنا على هاد الطريقه هذه 5 ديال الكربون C5
H12 3 H2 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 H3 3 6 7 8 9 10 11 12 دونك هذا سي 5 H12 الا انطلقنا غير من هذا لو كومبوزي هذا راه ما غاديش يكون عندنا ثلاثه ديال لي زيزومير ما يمكنش يعطينا غير برودوي واحد يعطينا غير ايزومير واحد اللي هو يقدر اما يكون الايزومير ا او لا بي او لا سي ولكن الا مشينا درنا واحد لا موديفيكاسيون فلاشين ça veut dire كان بدلنا لا بوزيسيون ديال واحد الكربون مع الهيدروجين ديالو راه غادي نحصلوا على ثلاثه ديال لي زيزومير اللي غيساعدونا اننا نحصلوا في الاخير على l'isomère A avec 3 monochloropentane, l'isomère B avec un seul monochloropentane et l'isomère C avec 4 monochloropentane. Donc هنايا الحاجه الوحيده ولا لا configuration الوحيده اللي ممكن اننا نطبقوا هي لا configuration de chaîne. هذه une chaîne de 5 carbone. دونك حنا شنو غنحاولوا نديروا باش نبدلوه لا فورم ديال هاد لو كومبوزي هذا غنحاولوا نقصوا لو نومبر ديال لي كربون صافي دير غنديروا اون كونفيغوراسيون دو شين وبالتالي غنقصوا العدد الكربون من 5 نرجعوا ل 4 نديروا H3C CH CH3 CH2 CH3 ما درنا والو غير هاد H3 اللي كانت هنا ولينا هبطناها لهنايا وبالتالي الا هبطت لهنايا راه بيان سور غادي نزيدو هنا واحد ليزون H لحقاش الكربون خصو 4 ديال لي ليزون دونك هذه اون شين دو 4 كربون موراها شنو غادي نديرو غندوزو لو كومبوزي الثالث عاوتاني اللي ممكن نخرجوا منه يا اما ايزومير ا ولا بي ولا سي اللي هو غيكون اون شين دو 3 كربون غنديرو سي اش CH, C, CH3, CH3, CH3. Les carbones néopentane. C'est une chaîne de 3 carbones. Donc d'abord, rendons la solution de l'exercice. كما كنت خدمت معكم في اخر بارتي في لي زاركان اللي هي لا سبستيتيوشن راديكالير قلت لكم بان هاد لا سبستيتيوشن راديكالير il se fait en 3 étapes étape d'initiation de propagation et de terminaison داكشي اللي غنحاولوا اننا نديرو هادشي اون جينيرال نطبقوا لا فورمول ولا هاد لي زيتاب اون جينيرال عاد ندوزو نهضروا بريسيزامون في ليكزيرسيس ايتاب عندنا في لا سبستيتيوشن راديكالير اللي هي اما كلوراسيون او لا بروماسيون هي لينيسياسيون شنو قلنا في لينيسياسيون كنحاولوا اننا نصوبوا واحد الراديكال ليبر هنا شنو عندنا الراديكال ليبر اللي باغي نصوبوا هو سي ال علاش لحقاش حنا قالوا لنا les patates اللي خدنا به sont soumis indépendamment à une réaction de chloration donc ناخذ Cl2 نديروا لواحد لي رادياسيون شنو يعطينا جوج سي ال بوين هذه لا بروميير ايتاب دوزيام ايتاب هي ليتاب دو بروباغاسيون دونك مورا شنو كنجيو كنديرو كناخذوا الاف اش ديالنا ياك اللي هو سي 5 اش 12 كنزيدوا عليه سي ال بوين شنو كيعطينا ار بوين زائد اش سي ال اللي قلت لكم كنعطيو واحد الاسيد كلوريدريك اون كاد دو كلوراسيون مورا شنو كنديرو كناخذوا الاف بوين كنزيدوا عليه جوج سي ال 2 باش كنزيدوا عليه سي ال 2 شنو كيعطينا ار سي ال هنا بدلنا اش بسي ال ار سي ال عاود اف اش زائد سي ال بوين لا رياكسيون جلوبال كنشطبوا على هادو كنحيدوهم وكنجمعوا هاد لي كومبوزي سي ال 2 كتعطينا اش كتعطينا ار سي ال زائد اش سي ال سي بون هادو هو لو بيلون دو كلوراسيون دونك دابا شنو غادي نديرو غنحاولوا هاد الرياكسيون هادي نطبقوها على هاد لي زيزومير صافي هادشي اللي غنديرو هاد الرياكسيون دو سبستيسيون راديكال غنطبقوها على هادي دونك غنشوفوا دابا هادشي بار لا سويت دونك هذا لكم بور ليزومير ا ما بغيتش نسمي ا و بي و سي باش نخليو حتى نساليو ونشوفوا لي برودوي اللي غيخرجوا لنا عاد ممكن كل واحد نسميوه بالسميه ديالو سوا ا سوا بي سوا سي دونك خديت اول واحد اللي كتبنا هنايا اللي هو سي 5 اش 12 افيك 5 كربون دون لا شين كربوناتي شنو غنديرو قلنا غنطبقوا عليه هاد لينيسياسيون والبروباغاسيون ماشي ضروري نعاودو نكتبوا هاد لينيسياسيون غندوز ندير البروباغاسيون باش ما نتعطلوش في لا بروباغاسيون اش كيكون عندنا كنديرو سي اش 3 سي اش 2 سي اش 2 سي اش 2 سي اش 3 غنزيدو عليها سي ال بوين شنو غنزيدو باش نزيدو عليها سي ال بوين تعطينا ار بوين ندير لكم هكا ار بوين شنو هي سي اش 3 سي اش 2 سي اش 2 سي اش 2 سي اش 3 سي اش 2 بوين اولا سي اش 3 سي اش 2 سي اش 2 سي اش بوين سي اش 3 اولا سي اش 3 نشوف سي اش 2 سي اش بوين سي اش 2 سي اش 3 دابا نتوما هادي ما غاديش تفهم لكم انا غنشرح لكم اول حاجه بعدا غنديروها اننا غنحاولوا نماركيو هاد لي بوين باش يبانوا لنا غتقولوا لي علاش درتي هاد لي بوين هنايا فاش درنا سي ال بوين
دابا حنا شنو غنحاولوا نديرو فاش غنزيدو ديك سي ال بوين خصنا نكرييو ار بوين. شنو هو ار بوين؟ هو واحد الالكان ناقص منه واحد العدد ديال لي زيليكترون. داك العدد ديال لي زيليكترون فاش كينقص منه كتظهر عليه داك البوين. هادشي شرحت لكم في لي فيديو بريسيدونت، لان فاش كيكون عندنا واحد الكومبوزي لاصق واحد الكومبوزي وكيكونوا تقريبا دو ميم الكترونيكاتيفيتي، فاش كيتفرقوا كتوقع لنا واحد لا ريبتور اوموليتيك. ديك لا ريبتور اوموليتيك شنو كدير لنا لا فورماسيون ديال لي راديكو ليبر. ما كيكونش عندنا فورماسيون دان انيون اي دان كاتيون، كيكون عندنا فورماسيون ديال لي راديكو ليبر. هذوك لي راديكو ليبر هما اللي حاولنا نصوبوا هنايا. هاد السي ال راه فاش غينفصل على هاد الار هنايا، راه ممكن يا اما يكون كان راكب هنا او لا هنا او لا هنا او لا هنا او لا هنا ياك، ولكن راه بحال هنا بحال هنا وبحال هنا بحال هنا. دونك حنا شنو كنختصروا؟ كنحاولوا نديروا لو كا فاش كان راكب هنا وتحيد وخلى لنا البوين، ولو كا فاش كان راكب هنا وتحيد وخلى لنا البوين، ولو كا ديال الوسط اللي ما كيتعاودش لحقاش راه بحال ركب هنا ولا هنا بحال ركب هنا ولا هنا بحال، ولكن هنا ماشي بحال لحقاش ما كاينش شي كربون اللي بحالو فاش غنقول لكم زعما جاي هو وياه من دي كوتي اوبوزي. دونك دابا حنا شنو درنا؟ كريينا هنايا ار بوين. شنو عندنا في لا غولاسيون ولا لا رياكسيون؟ عندنا ار، هادي ار ياك، هنا سي ال بوين، هادي ار بوين زائد اش سي ال. هادي بروميير ايتاب ديال البروباغاسيون هي هادي. حنا دابا دوزناها، دوز دابا ليتاب الثانيه. دونك قلت لكم غناخذوا هاد الار بوين، سي با لا بين باش نعاود نكتبها لكم، انا غندير لكم غير سهم هنا، غنديروا زائد ار بوين. دابا نطبقوا هاد لا رياكسيون هادي ار بوين زائد سي ال 2. شنو كيوقع لنا؟ سي ال وحده كتلصق لنا مع ار باش كدير لنا ار سي ال، والسي ال وحده كتليبيرا كون راديكال ليبر وكتجينا سي ال بوين. دونك كنديروا زائد سي ال 2. شنو غتعطينا؟ غتعطينا سي اش 3 سي اش 2. غنحاول نعمروا سي ال في هاد البلايصات اللي هما النقطه. سي اش 2 سي اش 2 سي اش سي ال مع الكومبوزي الاول، اولا سي اش 3 سي اش 2 سي اش 2 سي اش سي ال. هذه البلاصه هنايا عملنا هنا سي اش 3. دابا هنا في الوسط سي اش 3 سي اش 2 سي اش سي ال سي اش 2 سي اش 3. دونك هادو ار سي ال زائد سي ال بوين. حنا دابا كملنا لا رياكسيون بور ليزومير ا. علاش نزيد لكم غير واحد الحاجه باش تزيد تفهموا علاش درنا هاد النقاط هنا وما درناوش من هنا. كيفاش نقول لكم باش تفهموها؟ الا جينا نديروا لا نومونكلاتور، راه سوا كان الكلور هنا ولا هنا نفس السميه ديال هاد لا سي سي بي، سوا كان الكلور هنا ولا هنا نفس السميه ديال هاد لا سي سي بي. وهنايا راه بيان سور راه ما يمكنناش نديبلاسيو لشي بلاصه واحده اخرى لحقاش راه جاي او ميليو. داكشي علاش قلت لكم راه سوا درناهم من هنا ولا درناهم من هنا راه دونك هنايا خدينا لي زومير 2. اول حاجه درنا سي ال بوين، خرجنا هنا 4 ديال الكومبوزي. دونك هذا كله هنايا عندنا ار اش اللي هو الاركان ديالنا، هادي سي ال بوين، هنا عندنا ار بوين زائد سي ال 2. هذا لا رياكسيون الاولى. هاد الار بوين كنزيدوا عليه سي ال 2. شنو كيعطينا؟ كيعطينا 4 ديال لي كومبوزيت. بالنسبه لهاد البلاصه هادي غتقولوا لي علاش ما درناش غير بحال لي زومير اللي فات وما درناش غير 3 لي كربون ودرنا لهم البوين؟ لحقاش هنا ما عندناش واحد لاشين لاترال اللي هي سيمتريك. دونك الا جينا نتبازاو على لا نومونكلاتور، راه الا بوين غير من هاد الجهه وما درناش من هاد الجهه راه ما غاديش تكون لا ميم شوز، راه كاينه اون ديفيرونس. هاد لا ديفيرونس انا غنوريها لكم فاش غنزيدو سي ال 2. كتبت لكم هنا لا نومونكلاتور باش تبان لكم هاد لا ديفيرونس ديال كيفاش كنحطوا لي بوين وفوقاش كنحطوهم والى بلاصه كنحطوهم. المهم هنايا قلت لكم لا ميم شوز، عطانا هنا الار بوين، عطانا 4 ديال لي برودوي كل في هذه البوين طبقناها على 4 ديال لي كربون ديفيرون. باغ لا سويت هنايا عندنا زدنا السي ال 2 باش غنحصلوا على 4 ديال لي برودوي. اول برودوي عندنا السي ال في هاد لا بوزيسيون هادي. خاصكم تعرفوا بان في لا نومونكلاتور ديما لي زالوجين كياخذوا لا بريوريتي. دونك هنا راه غنعطيو هذا الكربون هو الكربون 1 وهذا الكربون 1 هذا الكربون 2. هنا عاوتاني ما غاديش نعتبروا هذا الكريون، ما نعتبروش هذا الكربون 1 وهذا الكربون 2 وهذا الكربون 3. نو غنعتبروا بان هذا الكربون 1 وهذا الكربون 2. غنحاولوا نعطيو لا بوزيسيون ديال لالوجين لا نيميروطاسيون لا بلو فيبل. وبلا لا سويت عاوتاني هنا ياخذنا هذا الكربون نيميرو 1 كربون نيميرو 2 3 4. هنا عاوتاني 3 4 هنا عاوتاني 3 4 1 2 3 4 هنا عاوتاني 1 2 3 4. سي بور سولا غنلقاو هنايا
نومونكلاتور ديفيرونت. هنايا عندنا في هاد لو كومبوزي عفوا، هنايا عندنا في هاد لو كومبوزي الاول ان كلورو، لحقاش بوزيسيون ان خدات لنا فيها الكلور، ان كلورو دو ميثيل بوتان. هنايا عندو خدا البوزيسيون دو كلورو دو ميثيل بوتان. هنايا خدانا لا بوزيسيون دو من هاد الجهه دو كلورو ميل ميثيل، وخدنا هاد المره 3 ميثيل بوتان. هنا عاوتاني خدانا لا بوزيسيون ان كلورو 3 ميثيل بوتان. دونك هادو راهم 4 كلوروبنتان مونوكلوروبنتان ديفيرون. ندوزو دابا لاخر ايزومير. دونك بالنسبه لو ديرني ايزومير اللي هو ليزومير 3، هذا هو اسهل واحد. علاش؟ لحقاش هنايا عندنا واحد ليزومير اللي لي كربون شادين في كربون واحد، هاد لي 3 غاديكو شادين في كربون واحد. دونك هاد ليزومير هذا الا بغينا نطبقوا عليه لا سبستيتيوشن راديكالير، سوا درنا سي ال بوين هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا، غتبقى لنا لا ميم شوز بالنسبه لا نومونكلاتور. دونك يعطينا غير ان سول برودوي. انا هنايا درتكم، هنا نعاودكم ريفيزيو لا رياكسيون هذه ار اش. هنا عندنا سي ال بوين، هنا درنا ار بوين. انا نقدر نديرها في هذه البلاصه باش نديرها هنا ولا هنا ولا هنا، سي با بروبليم، سي لا ميم شوز. درناه بيان سور زائد اتش سي ال. هنايا عاوتاني درنا سي ال 2 لا دوزيام ايتاب، وغتعطينا هذا الكومبوزي ولا هذا البرودوي هذا اللي هو ار سي ال. سي ان مونوكلوروبنتان. هاد لا نومونكلاتور ديالو غتكون هي غياخد لنا هاد لو كربون هذا بوزيسيون 1. دونك 1 كلورو 2 هذه 2 ميثيل بروبان. ثلاثه ديال لي كربون هما بروبان. دونك دابا الا جينا نشوفو ناخذ واحد البتي بيلون باش نفهمو. بالنسبه ليزومير 1، ليزومير 1 عطانا ثلاثه ديال لي برودوي. ليزومير 2 عطانا 4 ديال لي برودوي. وليزومير 3 عطانا ان برودوي. دونك فاش جينا ليكزارسيس هنا شنو قالوا لنا؟ ليزومير ا كيعطينا ثلاثه ديال المونوكلوروبنتان. دونك يمكننا نقولوا ان ليزومير ا هو ا. وهنا قالوا لنا بلي بي كيعطينا ان سول مونوكلوروبنتان، دونك ليزومير 3 هو بي. وليزومير 2 بيان سور هو اللي بقى كيعطينا 4 مونوكلوروبنتان، دونك هذا هو ليزومير. الى هنا نكونوا وصلنا لافان ديال لا فيديو. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا ليكزارسيس. ما قدنيش الوقت باش انني نديرهم لكم بجوج لحقاش جاتني لا فيديو طويله بزاف، دونك غنخليها لكم في بارتي واحده اخرى. ودابا غنقول لكم تهلاو في راسكم، السلام عليكم. وغنقول لكم دابا بسلامه عليكم وتهلاو في راسكم.